الحق حق، كنحتفظ بانني ضدك. ما عندهمش هذه الفلسفة في التفكير. صافي، هو ايران خصو صافي مشى حياتها كلها وراه الجزائر كتسلح. قال لك قننوا الساعة الاضافية ويطالبون بالغائها. ايوا قنن الساعة الاضافية واحد الوقت، ويقدر واحد الوقت لحسابات ذاك الوقت ماشي هو ديال دابا، ربما كانت فوائد ذاك الوقت الساعه، ربما داك السي كان غلط، تقديراته غلطه، ما كاين باس. اليوم بان له plan اخر بغى يدير. ايوا شنو المشكلة زعما؟ حرروا المحروقات ويحتجون على اسعارها. ايوا بحال ديك ديال الاستفتاء، الحسن الثاني دار استفتاء، حرر الاسعار، واحد الوقت بان له هو الصندوق المقاصه الناس كيجيو يديو فلوس والثروات، شوية بان له بان وكان كينوي هو غتكون المنافسة شريفه، شيل وتوتال وكذا غيتفاهموا، شوية بان له هاد عباد الله هادو ما تفاهموش. اسيدي كان تقديره غلط كاع. السياسة راه شحال التقديرات كتكون غلط في السياسه، قررتي شحال الاخطاء. احتجوا على القاسم الانتخابي وينتظرون الاستفادة منه. وفين كاين؟ تمسكوا بعز اخنوش وينتظرون رحيله. ومن بعد انا مع عز اخنوش اليوم كصاحبي راجل مزيان، غدا من خرج فيه العيب قلت له سير بحالك، عادية. شحال من واحد تيكون صاحبك اليوم ما فاهم، غدا من كيبان عيبو. هادشي هذا السطحية. كنشكركم اخوتي المغاربه، الى اللقاء.